بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. باسم المرصد المغربي لمناهضة التطبيع، باسم مجموعة العمل المطورة لمجلس فلسطين، باسم المبادرة المغربية للدعم والنصرة، باسم كل الهيئات والائتلافات والتنظيمات الشعبية المغربية الأصيلة الحرة، نقدم التحية عالية إلى مدينة تطوان، مدينة النضال، مدينة الرباط، مدينة الوفاء، مدينة الإيجاب، مدينة الشموخ. إليكم من الرباط إلى تطوان الرباط من أجل فلسطين كل التحية. هذه المدينة، هذا الشعب، هذه الساكنة المناضلة التي ليس فقط مع 7 أكتوبر المجيدة بل قبل 7 أكتوبر مدينة تطوان حاضرة وشاهدة وشامخة على رابطة المغرب فلسطين. هذه المدينة، هذه الساكنة حاضرة دائما في الفعاليات الشعبية الداعمة لفلسطين، الداعمة للمقاومة، الداعمة للجهاد. وهذا ليس صدفة وليس بدعة، إنها من أصالة المغاربة، المغاربة الأصلاء الذين منذ 1400 عام وليس الآن فقط، 1400 عام من العقيدة الإسلامية ارتبطوا بفلسطين عقيدة، صلاة، حجا، عمرة، تقديسا وتخليلا، ثم جهادا ورباطا ووقفا إلى يوم الناس هذا. قبل 1400 عام اعتنقنا الإسلام، فكانت فلسطين بيت المقدس الأقصى المبارك جزء أساسي من عقيدتنا. وبالتالي هذه المسيرة والمسيرات التي قدمتموها في تطوان بالمغرب فلسطين، بالمغرب فلسطين، وشعب واحد من الشباب، شعب واحد من الشباب، وشعب واحد من الشباب، شعب واحد من الشباب. هذه العقيدة جعلت من فلسطين، من القدس والأقصى جزءا أساسيا محوريا، ركن الزاوية في العقيدة الإسلامية بعنوان الصلاة. وقد فرضت الصلاة ليلة الإسراء والمعراج، وكان الأقصى المبارك وفلسطين هي الزاوية القائمة من المسجد الحرامي إلى المسجد الأقصى إلى سدرة المنتهى ذهابا وإيابا. وبالتالي فعلاقتنا بفلسطين هي بعنوان علاقتنا بالصلاة 5 مرات في اليوم على الأقل. ثانيا ارتبطنا كمغاربة بالإضافة إلى الرابطة العقدية والطقوسية في الصلاة ارتباطا جهاديا رباطيا باستجابتنا كمغاربة لنداء الناصر صلاح الدين الأيوبي قبل 1000 عام من اليوم. قبل 1000 عام استجبنا كمغاربة أجدادنا الموحدين لنداء الشام، لنداء الجهاد، فكنا في الموعد، وكانت لنا القيادة والشهادة والدبلوم والوسام. حارة المغاربة في القدس، وباب المغاربة على الأقصى المبارك، وهو الباب الذي كان ولا يزال يسمى باب النبي، لأن منه دخل النبي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم إلى المسجد الأقصى وصلى إماما بالأنبياء ثم عرج به إلى السماء، فأصبح باب النبي بعد معركة حطين يسمى باب المغاربة، لأنه ارتبط بحالتنا، حالة المغاربة التي أوقفها علينا صلاح الدين الأيوبي وأبنائه لأجدادهم الموحدين، لأنهم أناس
رجال أسود يبطشون في البر ويثبون في البحر. هكذا وصفنا الصلاحيون، هكذا وصفنا المجاهدين. وقد كان لنا شرف أن نشير تكبير توحيد. كان لنا الشرف أن نكون في الفتح الثاني للقدس بعد أن لم يقدر لنا الله تعالى أن نشارك في الفتح الأول، فتح عمر بن الخطاب رضي الله عنه، فكنا في موعد الجهاد والرباط. فكانت لنا حارة المغاربة، بمعنى هذه المسيرة والمسيرات في الرباط وطنجة والعيون والسمارة والداخلة والراشدية وفاس وأكادير هي بعنوان هذا الامتداد العقدي والحضاري، ثم الامتداد مع رصيدنا المغربي المعاصر مع الحركة الوطنية. رحم الله أجدادنا وآباءنا الذين وهم يجاهدون ضد الاستعمار الإسباني والفرنسي لم ينسوا فلسطين، لم ينسوا القدس. رحم الله القائد الإمام البطل الأممي محمد بن عبد الكريم الخطابي، وأنا في تطوان، وأنا في تطوان. رحم الله القائد البطل المجاهد محمد بن عبد الكريم الخطابي، والذي هو يقود حربه في العشرينات والثلاثينات ضد الاستعمار الاسباني والفرنسي. لم ينسى فلسطين، بدليل انه جيش الفدائيين والمقاومين الى فلسطين. وكانت الحركه الوطنيه في المساجد وفي الساحات والفضاءات في ثوره البراق في 1929 ما زال ما كايناش اسرائيل. 1929 ما زال لم تعلن اسرائيل، كان الاستعمار البريطاني، الانتداب البريطاني. فكنا مع فلسطين في الموعد، ونحن المستعمرين، ونحن نجاهد ضد الاستعمار. ثم استمر هذا الفداء والنضال غداة أو عشية الاستقلال في 48، وهنا بجواركم مدينة القصر الكبير دفن فيها الكولونيل العقيد البطل المجاهد الهاشمي الدود الذي شارك تحت عمرة الخطابي في الجهاد في 48 إلى جانب، وقد كان حينها مجرد بكباشي في الجيش المصري جمال عبد الناصر كان معاه في 48 وسيكون رئيسا لجمهورية مصر في 52. هؤلاء هم المغاربة. ثم حققنا الاستقلال. هل طلقنا فلسطين؟ مستحيل. استمر المغاربة في دعم البندقية في الستينات، في ثورة الستينات مع حركة التحرير الفلسطينية منظمة التحرير فتح، فتم تأسيس الجمعية المغربية لمساندة القطاع الفلسطيني أواسط الستينات. هل كنا قد حررنا الصحراء؟ لم نوحد الصحراء بعد، كنا أيضا لازلنا مستعمرين في الصحراء. فجاءت ال 75، جاءت المسيرة الخضراء، فشهدت التوأمة بين الصحراء والقدس بأن وحدنا المغرب في صحرائنا المظفرة بالمسيرة الخضراء المظفرة. ثم ترأسنا في شخص الملك الحسن الثاني لجنة القدس في 1975. في 75 الصحراء والقدس توأمان في شخصية المغاربة دولة وشعبا. هذا المغرب وحنا ناسا، هذا المغرب وحنا ناسا، هذا المغرب وحنا ناسا. الصهيوني يجمع راسه، الصهيوني يجمع راسه، والمطبع يجمع راسه، المطبع يجمع راسه. وانا جاي ليه ال 75 كان قبلها بسنتين حضور مغربي رسمي ميداني عسكري تحت العلم الوطني في الجولان السوري المحتل بالتجربة العسكرية للقوات المسلحة الملكية في 73 ضد العدو الصهيوني. هذه ذاكرتنا، هذه ذاكرتنا. الذي يريد المطبعين، الذي
الذي يريد المطبعين أن يفقدوا ذاكرتنا، يريدون أن يفقدوا ذاكرتنا العقدية الحضارية التاريخية 1400 عام 1000 عام 100 عام ثم 47 عام من المساجد الخضراء. طيب اليوم والمناسبة شرط، هل يمكن لنا كمغاربة أن نمر مرور الكرام اللئام على طوفان الأقصى؟ هل يمكن أن نرى ما يجري في فلسطين ونقول تلك قضيتهم ونحن كمغاربة وتازل قبل غزة والوطن أولا وما عندناش علاقة بفلسطين؟ من قال هذا الكلام فهو للمغرب خائن قبل فلسطين، فهو للعقيدة خائن قبل فلسطين، فهو للصحراء خائن قبل القدس وفلسطين. وقد قلنا أن الصحراء والقدس متوأمان في عقيدتنا المغربية وفي مسؤوليتنا الرسمية، وملكنا ورثها عن الحسن الثاني رئاسة لجنة القدس، إنها رئاسة الشرف ولكن رئاسة التكليف، رئاسة المسؤولية، رئاسة تطوق عنق الشعب المغربي والدولة اتجاه فلسطين. وبالتالي التطبيع يقع في حالة التنافي والتضاد والتناقض مع كل الرسل الذي قلته. مش ممكن أن الساحة المغربية تقبل بالتطبيع بالعقيدة والتاريخ والحضارة والانتماء، فكيف بالمسؤولية الحالية؟ فكيف بشلال الدم الذي الآن يسير أنهارا وبحارا في غزة والضفة؟ وفلسطين أمانة، فلسطين أمانة، وفلسطين أمانة، فلسطين أمانة، الاتباع خيانة، تطبيع خيانة، الاتباع خيانة، تطبيع خيانة. طوفان الأقصى جاء ليس صدفة، لم يأتي طوفان الأقصى صدفة. أولا هذا الشعب الشامخ شعب فلسطين يقاوم منذ 107 سنوات، منذ 1917 إلى 2024 إلى هذه اللحظة، ونحن هنا في ساحة تطوان. هناك المجاهدين تحت الأنفاق، فوق الأنفاق، في الخنادق، في جبال القدس، في الضفة، في تخوم غزة، يجاهدون منذ 107 سنوات. فإذا هذا الطوفان هو نتيجة ل 107 سنوات ديال الجهاد. لكن حسبي أن أقول في العشر 15 سنة الماضية أريد حصار غزة، 17 سنة من الحصار ويزيد. أريد تصفية القضية الفلسطينية والقول بأن إسرائيل دولة قوية، وإسرائيل مدعومة أمريكيا، وإسرائيل صديقة، بل هو كما قال في المغرب إسرائيل حاميتنا، إسرائيل هي التي أعطتنا الصحراء المغربية، إسرائيل هي اللي غادي تطيح لنا الشتاء وما نحتاجوش سنة الاستسقاء. هذا الكلام قيل. المغرب في مواجهة الجفاف لا يحتاج إلى ربه، لا يحتاج إلى سنة الاستسقاء. هناك إسرائيل غتعطينا التكنولوجيا باش نجيبوا الشتاء وباش نحميو مياه البحر. قيل هذا الكلام. فما بقيناش قضية الصحراء التي تم تدنيسها وتلطيخها وقتلها وسفكها في قضية التطبيع باسمها قبل 3 سنوات. فكيف يمكن أن نقبل كمغاربة وقد كنا مستعمرين عن بكرة أبينا في الجنوب والشمال، فرنسا وإسبانيا لم نطلق فلسطين، فكيف والصحراء في مغربها والمغرب في صحرائه؟ يريد البعض والموقف الرسمي أولا أن نقبل بالتطبيع باسم قضية وطنية جامعة مقدسة وجودية هي الصحراء المغربية. مستحيل أن يتم تبريد التطبيع بالصحراء. التطبيع يطلع برا، التطبيع يطلع برا، المغرب أرضي حرة، الصحراء أرضي حرة. طوفان الأقصى صنعه
أشبال حماس، أشبال ثمان القدس، أشبال كتائب شهيد أبو علي المصطفى، أشبال كتائب شهداء الأقصى، ومعهم وقبلهم وبعدهم الأم الفلسطينية، الأسرة الفلسطينية، المرأة الفلسطينية اليوم أكثر من 11,000 شهيدة، والأطفال تجاوزوا 14,000 شهيد من الأطفال. هذا الشعب الذي شمخ وتجبر وتعمق، وقد سماه نتنياهو شعب العمالقة بالمرجعية في التوراة التلمودية المزورة، إنه شعب العمالقة حقيقة. تعمق فوق الإرهاب الصهيوني، وتعمق فوق الخيانات العربية في إقليم المحيط فلسطين، وأيضا في المحيط الأوسع ومنه المغرب عبر التطبيع. هذا الشعب، هذه المقاومة سجلت طوفان الأقصى في 7 أكتوبر، ففاجأت العالمين. نحن أيضا فرحنا، نحن نحب فلسطين، نحب المقاومة، فوجئنا ب 7 أكتوبر. من كان يظن أن هؤلاء الشباب الذين نشأوا تيارعوا في 17 سنة من الحصار ومن التطبيع الإقليمي ومن التنسيق الأمني للسلطة الفلسطينية بقيادة أبو مازن باش يسمعوا 7 أكتوبر، لكنها إرادة الله أولا، والإرادة الشامخة الثابتة لشباب الانتفاضة والمقاومة بأن حفروا 500 كيلومتر تحت قطاع غزة وصنعوا 7 أكتوبر. اليوم هذه المذبحة والإبادة الجماعية التي نشاهدها جميعا لا يمكن أن نمر عليها مرور الكرام بمرجعية الانتماء للواجب، وفي الحد الأدنى بالمرجعية الإنسانية. وعليه أقول أن التطبيع في المغرب شراكة في الدم، شراكة في الجرم، كائنا من كان من طبع أو وقع أو بارك أو طبل للتطبيع. وأتحدث من ساحة تطوان، ولي رسالة إلى المجلس البلدي في تطوان، رئيس مجلس بلدية تطوان: أيها الرئيس، هذا إن كنت حقيقة منتخبا ديمقراطيا. أسيدي أنت رئيس بلدية منتخب، عندك الصفة، لكن عندك الصفة الرسمية، ما عندك الصفة بالسين، ما عندك الصفة الوطنية، وأنك ذهبت إلى إسرائيل سرا، وذهبت إلى إسرائيل وسمعنا وقيل أنك تريد عقد توأمة مع بلد سهرية. رئيس بلدية تطوان ومعه رئيس بلدية الصويرة، ومعه رئيس بلدية فاس، ومعه رئيس بلدية إيموزار، ومعه رئيس بلدية طنجة، ومعه رئيس بلدية أسفل. ما هذا الذي يجري في المغرب؟ إنه موسم الهرولة، الانبطاح، الانغماس، الخزي، العار تحت أقدام سهرين. قيل لكم في تطوان توقيع توأمة مع الصويرة. أولا، التوأمات تكون مع مدن أجنبية، وليس توأمات مع مدن مغربية. ما وقع بين المدن المغربية في القانون هو موسم تجمع الجماعات أو النقابات تؤسس قانونيا. التوأمة بين الصويرة وتطوان، التوأمة بين الصويرة وتطوان عملت وبرمجت بعد زيارة في نفس التوقيت بين طارق العثماني رئيس بلدية الصويرة ورئيس البلدية ديالكم إلى إسرائيل في المناسبة في شتنبر الماضي. اسمعوني جيدا يا أهل تطوان، ولتسمعني الدولة، وأتحدث بمرجعية غير وطنية على البلد وعلى الدولة. بمناسبة توشيح المستشار أندري عزواي بوسام الشرف الإسرائيلي من طرف رئيس إسرائيل، فهل هذا وسام شرف؟ فهل هذا وسام شرف؟ هذا رئيس بلدية تطوان بلدية الصويرة في توشيح عزواي. نقول عزواي المستشار بزعت أمين، لكن وسام الشرف الإسرائيلي لا علاقة له بالمغرب، لا علاقة له بالمسؤولية في القصر الملكي، لا علاقة له برئاسة لجنة القدس، لأنه في تناقض بين رئاسة
غادي تلقى في القدس ونظام الشرف الاسرائيلي في 7 سبتمبر وغتجيني لها 7 اكتوبر وغيجيني لها الدم والقتل والاباده. فاذا هل نظام الشرف مازال عنده قيمه؟ اشي ما عندوش قيمه، هي جريمه. فالمطلوب وقد تاخر كثيرا عندي عزوراي المواطن المغربي المستشار، تاخر كثيرا في ان يعبر عن نقد ذاتي وطلب الصفح والسماح من الشعب المغربي بانه اخذ نظام الشرف الاسرائيلي. من تدوان التي كرمت عزوراي ومن الشيرة التي تكرم عزوراي دائما نقول عزوراي باب التوبة مفتوح، باب التوبة مفتوح ما لم يغرغر. هذا معروف في العقيدة. التوبة من التطبيع ومن نظام الشرف الإسرائيلي مفتوح، لكن الوقت لا يرحم. الدم، الأشلاء، الأطفال، النساء، المستشفيات، حتى المقابر لم تسلم. جرفت المقابر وكنا صبيحة اليوم مع اكتشاف الجريمة في مستشفى الناصر بوجود 130 جثة مسروخة مقطعة مشتتة تحت الأزبال. فأي نظام شرف هذا الذي تبجحت به وكالة المغرب العربي للأنباء ووسائل الإعلام الرسمية؟ ختاما أعرف أنني أزعج، أعرف أن الذي سيكتب التقارير سيكون منزعجا، لكن أقول اللهم لا تنزعج ولا تخرب البلاد، اللهم تقلق الفؤاد ولا تخرب البلاد، اللهم تقلق ولا تخرب البلاد. التطبيع والسهولية يخربان المغرب، التطبيع والسهولية يخربان المغرب. نقول مرة التطبيع والسهولية يخربان الدولة والصحراء والملكية والوجود والتاريخ والحضارة والذاكرة والمصير المغربي. هذا الشعب المغربي، هذا الشعب المغربي شعب الموحدين المرابطين الأدارسة المريميين العلويين الذين الأصل في القدس اليوم لا يمكن مطلقا أن يكون مغربا متبعا، إنه مغرب المقاومة، مغرب الجهاد، مغرب حارة وباب المغاربة بجوار الأقصى المبارك، ونحن في بركات الطوفان الأقصى المبارك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.